الذي يكون بين يدي الخطيب يحرم البيع والشراء. لكن يحرم على من؟ يحرم على كل من تلزمه الجمعة. يعني المرأة لا يلزمها الجمعة فيجوز أن تبيع وتشتري في هذه اللحظات. نعم، لكن لا يجوز أن تبيع إلى من تلزمه الجمعة، إنما تبيع إلى من كان مثلها لا تلزمه الجمعة. يعني فربما تبيع إلى امرأة مثلها، أو تبيع إلى صبي لا يلزمه أن يذهب إلى الجمعة. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. ثم يحرم أن تسافر يوم الجمعة بعد الزوال، أما قبل الزوال السفر مكروه. إذا لم تكن في حاجة ينبغي أن تبقى لكي لا تفوتك صلاة الجمعة، لكنه لا يحرم. نعم، لكن متى تدخل في دائرة التحريم الصريح؟ إذا دخل الوقت، ويدخل الوقت بالزوال، إذا زالت الشمس عن كبد السماء دخل وقت الظهر. نعم، وهذا هو ما عليه جماهير المسلمين. في اجتهاد عند الحنابلة يقول إن وقت صلاة الجمعة يبدأ قبل هذا، يبدأ من وقت صلاة العيد. وده الاجتهاد اللي ربنا وسع به على المسلمين داخل أمريكا، لأن الناس اللي بيصلوا جمعتين وثلاث جمعة وأربع جمعة ما بيبدأوش بعد الصلاة، لا يبدأون بعد دخول وقت الجمعة. يبدأوا من الساعة 11 والساعة 12 عشان يلحقوا يعملوا 4 جمعة. الحمد لله احنا عندنا اجتهاد في الحنابلة، يعني إنما يجعل وقت الجمعة هو وقت صلاة العيد. يعني ممكن تبدأ بها يعني الساعة 10 صباحا حتى الساعة 9. عندنا توسعة في هذا، يعني بل إن الإمام مالك وسع كمان وقال وتمتد إلى آخر وقت العصر. يعني النهار كله وقت لإيقاع الجمعة. هذا مما وسع الله به على المغتربين. واحد يسأل يقول هو ينفع نصلي جمعتين في مسجد واحد؟ بنقول له اللي خلاها نافعة تصلي جمعتين في مسجدين، ينفع تصلي جمعتين في مسجد واحد، لأن ما هيش العبرة بالمكان، العبرة بالقدرة. هل يستوعب المسجد يعني جميع المصلين في وقت واحد؟ إن كان ذلك كذلك يبقى لا يجوز تعداد الجمعة، لأن بعض الناس يعملوا أبيوز لهذه الرخصة، بيعملها تبع الكونفينينس بتاع الناس. واحد كسلان عايز يجي الساعة 2:30 براحته، يكون نام وفطر وريح ومش عارف إيه، مش عايز يجي بدري، مش عايز يجي مش عايز يجي أثناء الزحام. لا، الموضوع مش كده. الموضوع ان فعلا اذا ضاق المكان، اذا لم يستوعب الناس، اذا وجد في هذا ضروره ظاهره، نعم نعمل 1 و2 و3 و4. اما لمجرد الرحرحه، لمجرد الترويئه، مش عايز تزاحم، مش عايز تطلع في الحر، لا ما ينفعش كده. لابد ان توجد ضروره تقتضي هذا التعدد. لابد أن توجد ضرورة تقتضي هذا. يبقى في هذه الحالة لا بأس نحن نعمل جمعة الساعة 12 رغم أن وقت دخول صلاة الظهر بعد الساعة 1. ممكن نعمل حاجة الساعة 12 وحاجة الساعة 1 وحاجة الساعة 2 وحاجة الساعة 3. الحمد لله في ديننا توسعة، إجماعهم حجة قاطعة واختلافهم رحمة واسعة. والزركشي رحمه الله يقول اعلم أن الله تعالى لم ينصب على جميع الأحكام الشرعية أدلة قاطعة، بل جعلها ظنية قصدا. ثم قال من أجل التوسعة على المكلفين لكي لا تحبس الأمة في اجتهاد واحد تتجاوزه ظروف الزمان أو ظروف المكان فتعلت الأمة وترهق من أمرها عسرا. يعني فمن رحمة الله جل وعلا أن جعل هذه التوسعة، وجعل في اختلاف الفقهاء توسعة ورحمة بهذه الأمة. وفي زمان الإمام أحمد رحمه الله كتب رجلا يعني كتابا سماه كتاب الاختلاف، فقال له بل سميه كتاب السعة. وكان عمر بن عبد العزيز يقول ما يسرني أن أصحاب محمد لم يختلفوا. ثم قال لأنهم إذا أجمعوا على
أمر فخالفهم رجل كان ضالا. أي نعم. أما إذا اختلفوا فأخذ رجل بقول هذا ثم أخذ رجل بقول هذا وجد أن في الأمر سعة. من خصائص يوم الجمعة أو ليلة الجمعة أن تقرأ سورة الكهف. نعم. فإن من قرأ هذه السورة فإن الله يضيء له ما بين الجمعتين أحبتي في الله. يعني أن تقرأ سورة الكهف يوم الجمعة إن في الباب أحاديث يعني صحيحة ذكر فيها النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن من فعل ذلك أضاء له نور ما بين الجمعتين. يعني فذكر نفسك بهذه الشعيرة وحس عليها، يعني سواء قرأتها غيبا عن ظهر القلب أو قرأتها نظرا في المصحف. نعم. سواء قرأتها غيبا أو قرأتها نظرا في المصحف. من الجميل في هذا اليوم أن الصلاة لا تكره وقت الزواج. عندنا في جميع الأيام صلاة وقت الزواج تكون مكروهة، إلا أن الشافعي رحمه الله يرى أن الصلاة يوم الجمعة اكسبشنال في وقت الزواج لا تكون صلاة مكروهة. وهذا هو اختيار شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله وتلميذه ابن القيم رضي الله عنهما أجمعين. طبعا من الشعائر تجميل المسجد وتبخيره. يعني من استطاع أن يشارك في هذا أن يحيي هذه السنة، أن تأتي معك بخور ثم تطيب به المكان، يعني فتسبق إلى هذه الفضيلة ويكتب لك أجر كل من استروح هذا واستمتع به. وهذه أبواب مفتوحة للخير يتسابق فيها الموفقون إلى الله عز وجل. نعم. فما أجمل هذا وما أحسنه وأطيبه. مسألة الإنصات للخطبة، يعني وألا تحدث، إنصات للخطبة وألا تحدث من كان بجوارك ولو بأمر بمعروف أو نهي عن المنكر. واحد بيعمل حاجة غلط سيبه برضه. لا تتكلم لا تولد شعيرة تعبد الله بها في هذه اللحظات إلا أن تنصت. لا تولد شعيرة تتقرب بها إلى الله جل وعلا إلا أن تعطي الخطيب سمعك وأن تفرغ فؤادك لكي تعقل عنه ما يقول. استثناء إلا إذا وجدت لهذا ضرورة، يعني دخل ضرير إلى المسجد ثم سينصدم بحائط سينصدم بعمود، في هذه اللحظة يعني تقوم لكي تحول بينه وبين أن يصدم. يعني أو أن تكون مترجما كما يفعل أخي ناصر، فقاعد ماسك القلم ومن يكتب ترجمة الخطبة جائز، لأن هذه ليست حركة عابسة، إنما تكون لمصلحة الجمعة، لمصلحة المصلين. يعني فما كان من هذا القبيل فلا حرج. لو تعطل الميكروفون يوم الجمعة لازم واحد يقوم يصلح لنا الميكروفون، لا يعتبر هذا عبثا ولا يعتبر هذا قد لغى ومن لغى فلا جمعة له، لأنه لا يفعل هذا عابثا إنما يفعله لمصلحة الناس، لأن في المسجد من لا يبلغهم صوت الخطيب إلا من خلال الميكروفون. يبقى لابد أن يقوم أحد الناس ليصلح الميكروفون. ودي مش فيها بس الحصى، ده مس الحصى ومس الميكروفون ومس الزرار وركب وحط مش عارف كذا وطلع ونزل. يعني كل هذه وإن حركات وإن كثرت نعم، لكنها ليست حركات عابثة، إنما هي حركات في مصلحة الجمعة وفي مصلحة المصلين فلا حرج فيها. وطبعا لا يجوز التخلف عن الجمعة، لأن أخطر ما يتعرض له الناس التهاون في ترك الجمعة. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا ينتهين أقوام عن وجعهم الجمعات أو لا يختمن الله على قلوبهم ولا يكونن من الغافلين. لا ينتهين أقوام عن وجعهم الجمعات أو لا يختمن الله على قلوبهم ولا يكونن من الغافلين. ثم قال صلى الله عليه وسلم: من ترك 3 جمعات تهاونا طبع الله على قلبه. من ترك 3 جمعات تهاونا
طبع الله على قلبه. طب يأتيني أحد الناس يقول لي أنا باكل عيش في بلد ما هياش من بلاد المسلمين، وما عنديش يوم الجمعة أجازة، وبيني وبين المسجد مسافة بعيدة، والبنش أور ما تكفيش ملحقش فيها الجمعة، أعمل إيه؟ سؤال تقليدي يتكرر. طبعا الجواب بنقول له اعتبر هذا الشغل إيه؟ ترانزيت بالنسبة لك. دي مسألة مؤقتة لابد أن تبحث أن تظل عيناك مفتوحتين لكي تبحث عن عمل آخر تتمكن فيه من أن تقيم شعائرك. إن عملا يحجبك عن الجمع والجماعات عمل غير الله، والضرورة تقدر بقدرها، والحاجة تقدر بقدرها. ما دمت محتاجا في هذه اللحظات إلى هذا العمل فنقول لك فلتبقى في هذا العمل بقدر الضرورة إليه أو بقدر الحاجة إليه، ثم تظل عيناك مفتوحتين باحثا عن بديل، ثم تنتقل إليه عند أول القدرة على ذلك. طبعا يستثنى من هذا يعني أصحاب الأعذار الطارئة، الطبيب اللي هو جوه عملية والعملية مستمرة، أو يعني عنده مناوبة إلزامية تتعلق بالصحة والحياة، تتعلق بضرورة حفظ النفس. عندما تكون المسألة على هذا المستوى من مسيس الحاجة فإن هذا من جملة ما ذكره أهل العلم مما يصلح في باب ترك الجمع والجماعات عذرا. فيما عدا هذا الأصل أن قلبك معلق بالمساجد في الأوقات عامة، ثم في يوم الجمعة خاصة، ثم في صلاة الجمعة بصورة أخص. إن الموفق من يستشعر وحشة عند فراقه للمسجد، هو عنده واسع وباعث داخلي حسب الحرمان والضياع إذا خرج من المسجد، دائما قلبه معلق ومشغول وملهوف، لا يستشعر الروح والريحان إلا إذا عاد إلى رحاب ربه، إلا إذا قام بزيارة ربه في بيته. وده على فكرة مقياس وترمومتر تستطيع أن تعرف به مدى حرارة الإيمان في قلبك. إن شعرت بفتور، إن شعرت ببلاد تحس يعني تساق إلى صلاة الجماعة ثقيلة عليك، عندك مشكلة كبيرة. لأن من الذين قال الله فيهم ولا يقومون إلى الصلاة، يعني ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى. ومن الذي قال فيهم ربي ولا ينفقون إلا وهم كارهون. ومن الذين قال فيهم ربي إنهم يتخذون النفقة مغرما. حاسس جامع الشيخ ناصر طلع منه $100 يوم منيل، لأن غير الغرامة كبيرة، طالع متنكد ومتفهر. نعم. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء. يتخذ ما ينفق مغرما، يعتبر النفقة في سبيل الله يعتبرها كارثة، خسارة، مصيبة. لا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى، لا ينفقون إلا وهم كارهون. دي كل هذه إنما هي أعراض لمرض النفاق، إنما هي أعراض لعلة في القلب تستطيع أن تشخص من خلالها حالتك الإيمانية. إن استشعرت نشاطا واستشعرت همة واستشعرت حيوية فتلك علامة على بقية عافية إيمانية في القلب. أما في اللحظة التي تستشعر فيها الفتور والتراخي والتكاسل والإعراض عندك مشكلة تحتاج إلى صيانة. عندك إما عندك داء من دائين،